السلام عليكم احبابي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير واتم الصحه يا رب العالمين. وشكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم معي في القناه. شكرا لكم بزاف. اليوم جيت لكم تتمه الحلقه اللي فاتت. الفيديو اللي فات كان داكشي فيه غير الخضره. اليوم باش نكملوا ويكون توازن في الاكل جبنا بروتينات نباتيه. كاين الناس اللي اختاروا يكونوا نباتيين، وكاين الناس اللي كيديروا الصيام على اللحوم ولو مره في العام، شهر في العام كيديروا الصوم على اللحوم. وكاين الناس اللي مرض ظروف صحيه الله يشافيهم ويعافيهم، الطبيب ديالهم كيقترح عليهم اللحوم بصفه عامه. هاد الاكلات كلها كتوفر على بروتينات نباتيه. اذا ما خديناش البروتين من الحيوانات كناخذوه من الكينوا، البيضه والكحله والعدس، هو راه غني بالبروتينات النباتيه. كنتمنى هاد الوصفات ينالوا الرضا ديالكم وتطبقوهم، وكذلك حتى الناس ديال الريجيم، لان ما فيهمش شي سعرات حراريه، ما فيهمش الزيوت، صحيين 100%. كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم. يلا نطبقوا الوصفات معا، وشكرا لكم. فرجه ممتعه. الوصفه الاولى عباره عن عدس بالخضر كما كتشوفوا معايا. واحد شويه ديال العدس مرطب، بصله مشلل دقيقه بزاف، خيزو، بطاطا صغيره، القرعه الخضراء مقطعه مكعبات، الفلفله الحمراء مكعبات، واحد شويه ديال الدنجال وطوماط سيريز. بالنسبه للعطريه كاينه ملح وبزار، واحد الضرسه ديال الثومه، مع شويه ديال المعدنوس، وطبعا زيت البلديه، واحد الكاس ديال الماء. ندوزو للتطبيق الوصفه. ندير واحد شويه ديال زيت البلديه، اول حاجه غندير الثومه، سنينه ديال الثومه ماشي بزاف، غير درنا البنه. كنتبعوها البصله، نقصوا النار راها مجهده، نتبعوها خيزو. دائما الخضر اللي كتعطل كنديرها وحده مور وحده. البطاطا من بعد غادي نديرو القرعه، وفي الاخير غنديروا الفلفله مع الدنجال. غنديروا القياس ديال الملحه، ما نملحوش بزاف. ما تنعرفوا دائما الملحه هي اللي كتساعد الخضره تنزل دغيا. ملي كتحمص لنا الخضره مزيان كنزيدوا عليها هذا العدس. في الاخير غادي نزيد هاد الحبات ديال المطيشه. الا كانت طوماط شيريز كنخليوها صحيحه، انا صبت عندي هاد اللي شويه كبيبره شويه قسمت عليها جوج. ملي تقلات العناصر كامله غادي ندير واحد شويه ديال البزار، واحد نص معلقه صغيره بحال هكذا، وكنزيدوا الماء. صافي، وكنقصوا عليها ونخليوها طيب على المهل حتى تنشف من الماء ديالها. كما شفتوا الخضره طلقات الماء هي عاونات العدس باش يطيب. طاب كلشي دابا
غادي نزيد واحد شويه ديال المعدنوس. صافي غادي نغطي عليه شويه يطلق فيها، وهي هاد الوصفه وجدت. الوصفه الثانيه عندنا الكينوا البيضاء، راه غنيه على التعريف. عندنا كاس ديال الكينوا غنطيبوه في 2 كيسان ديال الماء، بعد ما نغسلوها مزيان 3 المرات حتى 4 المرات حتى كتحيد من ديك الرغوه، كتولي الماء صافي عاد كنسلقوها. غنديروا معاها واحد الراس ديال القوق مقطع هكا مربعات، واحد شويه ديال الجلبانه، زيت العود طبعا، شويه الملح، البزار، القزبر وسنينه ديال الثومه. كيف ما قلت لكم غسلت الكينوا مزيان ما بقى فيها حتى حاجه، ولا الماء صافي عليها. 4 الخطر تقريبا اللي غسلتها. غادي نزيد 2 كيسان ديال الماء، دائما الدوبل، وغندير واحد شويه ديال الملح باش ما طيبش باسله. صافي نشعل عليها العافيه ونخليها طيب واحد المده ديال 3 دقائق. بين ما هي كتسلق انا غادي نوجد الخضر المرافقه ليها. غادي نشدو طاسه نديرو فوق النار، غنديرو فيها شويه ديال زيت البلديه، تكون العافيه متوسطه. غنشدو واحد سنينه ديال الثومه، غادي نقليها. دائما كنقليو الثومه باش كتعطينا واحد البنه زوينه بالخيار. نزيدو عليها الجلبانه، بعد ما تقلات لينا الجلبانه غادي نخليو في هذا الطوق. ندير شويه ديال شويه ديال البقار، نزيدو عليها الماء باش طيب. كاس ديال الماء ونخليوها طيب. ها هي ملي طابت شفتوها راه شربات الماء ديالها، غادي نخليوها مغطيه حتى تشرب الماء تماما وعاد نسافيوها. ملي تيقرب يطيب لينا هاد القوق مع الجلبانه كنديروا شويه ديال القزبر، ماشي المعدنوس، القزبر باش كيخرج النكهه ديالو مزيان. هاد الادنى طابت. الكينوا هي كما شفتوها هي شربات الماء ديالها كامل، ما تعجنات ما والو. الوصفه الثالثه عندنا الكينوا الكحله، كما كتشوفوا نص كاس، طيبته بكاس ديال الماء والملحه كما درت الوصفه الثانيه. الكينوا البيضاء والكينوا الكحله نفس الطيب ديالهم بحال وخليتها حتى بردات. عندنا شويه ديال الخضره، عندي واحد شويه ديال الفلفل الحمراء مقطعه صغيره، وشويه ديال البصله مقطعه صغيره، مكعبات ديال الخيار، طوماط سيري اذا كانت، انا ما كانش كنقطعوها هكذا. عندنا وريقات ديال المعدنوس، وعندنا واحد النص ديال التفاحه، واحد شويه ديال الخس. التوابل عندي شويه ديال الحامض، البزار، الملحه، وشويه ديال الكاكاو والاكاجو، لان هادو غنيين بزاف بالبروتينات النباتيه. طبعا زيت العود، غندير شويه ديال زيت البلديه، شويه ديال الملح، راه عادي بالملح. غندير قياس ديال الخضره، هي شويه ديال البزار، وعصير ديال الحامض. غادي نمزج هاد العناصر مزيان. حتى كتولي عندنا صوص خافره. كناخذ هاد الصالاديي وغادي ندير هاد الخضره كلها بدقه واحده. بعد ما صبيت الخضره غندير الكينوا حتى هي،
وغندير هاد لاصوص. غادي نخلط هاد العناصر كامله، راه دغيا كتوجد سهله ماهله وغنيه بالمكونات اللي فيها الخضره، فيها الدسر، فيها المكسرات. ها هما المواصفات ديالنا كما شفتوا. غادي نزينوها بالمعدنوس كما هكا باش تعطيو واحد شويه ديال الحيويه. وهذه غنديروا ليها الحامض، وغنزينوها بهاد المكسرات. الا كان غير نوع واحد كنكتفيو به، يا الاكاجو يا الكاوكاو. الفول السوداني هما اللي فيهم بزاف ديال البروتينات. وبالصحه والراحه، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. الى فيديو اخر.